Hallo Leute, guten Tag, was geht ab? Heute lernen wir, wie man Sätze mit je, desto bildet. Also los geht's. Kommst du heute zu meinem Geburtstag? Kommst du heute zu meinem Geburtstag? Ja, sicherlich. Ja, sicherlich werde ich kommen. Okay, super, aber je früher, desto besser. Je früher du kommst, desto besser. Ein anderes Beispiel. Kannst du mich beraten, wie ich deutsche Sprache lernen kann? Ja, auf jeden Fall. Je mehr du deutsche Sprache übst, desto schneller lernst du Deutsch. Je mehr du deutsche Sprache übst, desto schneller lernst du Deutsch. أكيد أنت دلوقتي قدرت تخمن je ودستو معناهم إيه. je ودستو معناهم كلما. Wie zum Beispiel في البايشبيل الأولاني أنا قلت je früher desto besser. je früher كلما كان بدري desto besser كلما كان أفضل. ويه ودستو بيجي بعدهم صفة. je früher كلما كان بدري desto besser كلما كان أفضل. gleichzeitig أقدر إن أنا أجيب بعدهم جملة كاملة مش بس الصفة لوحدها. هو الشكل الاختصاري إن أنا بجيب صفة بس كده من غير أي جملة، لكن برضو في نفس الوقت أقدر أحط بعدهم جملة لو أنا الكلام يستدعي إن أنا أقول الجملة كاملة. wie zum Beispiel لما قال له je früher du kommst desto besser. je früher je بيجي بعدها nebensatz، عشان كده الفيرب جه am Ende، فلازم الجملة بتاعت je بتكون الفيرب في الآخر خالص am Ende عشان هو بيعمل nebensatz. وزي ما شفت في البايشبيل التاني إن يه ودستو جه بعدهم جملة كاملة، فيه جه بعدها جملة كاملة، بس الفرق إن الفرق بين جملة يه وجملة دستو إن الجملة بتاعت يه بتكون nebensatz زي ما أنا قلت، هو بتيجي الفيرب في الآخر خالص. للي مش عارف يعني إيه nebensatz، هو الفيرب بيجي am Ende في الآخر خالص. طيب لكن الجملة بتاعت دستو هي Hauptsatz، مش بيجي بعدها، مش الفيرب مش بيجي في الآخر خالص، مش بيجي am Ende، لا بيجي بعد الصفة على طول، بيجي بعد الادجكتيف على طول. يعني هو يه والادجكتيف وبعد كده الفيرب am Ende، الجملة بتاعتي عادي والفيرب am Ende. لكن دستو بيجي بعدها الادجكتيف وبعد كده الفيرب، بعد كده باقي الجملة. وأقدر إن أنا أستخدم بدل دستو كلمة اسمها umso. je früher umso besser. je früher desto besser. وطبعا كل ما هتتدرب عليها كتير كل ما هتقدر تستخدمها أحسن، وكل ما هتقدر إن هي تيجي في بالك من غير ما تبذل أي مجهود في إن أنت تقول دي بيجي بعدها nebensatz ودي بيجي بعدها Hauptsatz. لا، أنا من كتر التمرين أو كده هتلاقي نفسك بتنطقها تلقائي بالشكل الصحيح بتاعها من غير أي معاناة ومن غير أي مجهود. وطبعا ده مش هيجي بالتدريب يوم او يومين، لا ده هياخد وقت شوية، فبنحاول ان احنا ما نزهقش، لان بجد الزهق ده هو اكبر عدو لاي حد بيتعلم لغة. لا، لازم يبقى عندي ثبات، لازم يبقى عندي صبر، واحاول كتير وما ازهقش. الحاجة هتاخد وقت بس في الاخر فعلا هتلاقي ان هي جابت نتيجة مهما اخدت من الوقت. بس كده، فاستمروا وذاكروا واتدربوا كتير قوي، مش مجرد ساعتين بذاكرهم في اليوم وخلاص، لا الموضوع بياخد وقت اكبر من كده. لو ذاكرت ساعتين بس انا محتاجة اتدرب طول اليوم، بحاول ان انا اندمج في اللغة اللي انا بتعلمها. بس كده، واتمنى تكونوا استفدتوا und bis zum nächsten Mal. Tschüss.